احنا اثنين. نحكي عن الحب وعن شعور. الحب يا اما تزهب وجود الحب، يا اما هذا مو حب، هذه علاقة سامه. شو يقولون؟ الوجه اللي يكون به شحب ويكون به تعب، هذا هو الحب. هذا مجحوي هذا. يعني؟ هذا يتشكى، هذا يحب الظلم، يحب الحياة المظلمة، يحب يعيش الألم. حالات الحب عذاب ولا الحب تجيك إنسانة كشاب، تجيك إنسانة تنور حياتك وأنت تنور حياتها. سالفة تجي عليك وقرد وويل، هذه لا، هذه ضيم بليها. الحب أحسن لك. يجوز هي تكون بالفعل أحسن لك. صحيح، بس هي تكون زينة، لكن السعي للتطور العلاقة والزواج هاي ممكن تكون بيها مصاعب ومشاكل، هذا القصد منه احنا. قدامك ظروف، انا هو الظروف، إيه. انا وقعت بهالموضوع هذا، واقول لك وقعت انه كانت فاحنا بسبب الظروف ما نقدر نظلم الانسان المقابلنا. حفرة مظلمة. اليوم أنت تسعي كإنسان، صار والله كتب وحبيت، إذا ما كنت زاهي بهالعلاقة ابتعد عنه، ابتعد. هي نصيحة محمد. أي قرار يتخذه قلبك حتى لو كان صح غلط. طيب، عفوا، هسه ما يصير انت تقول هيك برايي انا. هات. يعني شلون القصد؟ القصد على انه انت اليوم حبيت انسانه. حبيت هاي الانسانة وبديت انت تريد تطور العلاقة وتتقدم تتزوج. وصارت بيها مصاعب من قبل الاب، الاخ، المجتمع، انت لازم تدافع، انت لازم تقاتل، انت لازم تصبر. بالاخير انت بني ادم، دافعت دافعت. إيه، لا لا لا، لا فورا انسحب، لا، هذا مو انسحاب. شوف. عشان شلون انت تظلم الانسان المقابلك وتعلقها بك اذا انت ما كنت قد المواجهه؟ كلامك هذا حلو. لا، عفوا. كلامك هذا حلو، راح اجيب لك اياه. انا الموضوع هذا وقعت تقريبا من سنه. يعني عالجت امه الثقلين. اي تمام، جيد هذا الحكي. ايه، مو بس طاقتي، فوق طاقتي. سؤال محمد قبل ما تفضل. نكمل الموضوع، هل كانت تضحية من الطرفين أم من طرفك فقط؟ يعني السعي من طرفك فقط؟ التضحية تيجي من الطرف اللي عنده صعوبه، انا كانت عندي صعوبة بالطرف. الصعوبة كانت من طرف ايه. محمد. ومو بعيد انه كان في صعوبة من طرفه، لكن الحمل الاثقل يقع على عاتق الشاب. يعني اليوم بنيه ما تجي تخطبك، لا، انت تخطبك، هذا الحمل يقع على عاتقك انت، بدك تقنع اهلك، تقنع اهلك، ممكن تقنع الجيران. هذا موت حمر، انا قدمت فوق طاقتي. وممكن اي شاب تقدم فوق طاقتك ما يطلع معك شيء، لو تظل مو سنه، لو تظل 10 سنين، لا لا. النتيجة هي نفس لا. النتيجة. هي بالنهاية لا يكلف الله نفسا الا وسعها. أقدار. يعني خلاص هاي امكانيه. أقدار. لكن لازم الانسان يسعي، احنا القصد انه مو من شفت العلاقة فيها صعوبة انسحب، متى تنسحب؟ تنسحب والله أنا اذا مع كان الانسحاب يا مثنى. انت على طول منسحب. احنا شلون انسحاب؟ انسحاب يكون اذا كانت هاي العلاقة مسمومه، يعني هاي العلاقة ما بي.